سمع الله لمن حمده الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اجعلنا من التوابين اللهم اجعلنا من التوابين اللهم اجعلنا من الشهداء والصالحين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا أو اجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا أو اجعلنا ممن سيقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري عندما أشكو
بسي وحزني إلى الله، إنما أشكو بسي وحزني إلى الله، إنما أشكو بسي وحزني إلى الله. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرتا، ولا هما إلا فرجتا، ولا دينا إلا قضيتا، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم في ميزان حسناتنا يوم القيامة، يوم نلقاه، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. اللهم إنا نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجزام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. يا الله يا رحمن يا رحيم
يا كريم يا غفار يا غفار يا غفار يا ستار يا قهار يا جبار يا جبار يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا حلل المشكلات يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر